خلصت بعد ما ينفع حكينا، ما تسوى الكراوي اللي بيها جينا. خلصت بعد ما ينفع حكينا، ما تسوى الكراوي اللي بيها جينا. وين انطي الوجه من بعد هاليوم، ما ظن نادي ما يضحك علينا. وين انطي الوجه من نطلع النوب، يا هي النوادي اللي امشي ليها. الريال اعتني من المستحيلات، اليوفنتوس القى فلان بيها. الريال اعتني من المستحيلات، اليوفنتوس القى العلة بيها. قلت لي المرة توكل الباريس، بس ويا راموس شلون اقضيها؟ اذا هذا الوقت يجمعني وياه حتى الطوبة ما اعترف بيها.